بدنا نجيب خشب من روسيا، هذا شغلنا. اشتريت مصنع هنيك. أنا راح أشتغل ببيع الخشب، محمد فكرة رح ينقله، زازا بيدفع المصاري، وذو الفقار آغا ببيعه للمتعهدين. يعني راح تكون الشغلة باحتكارنا نحن بس. روسيا بتخدم مصلحتي كتير عزيزي ميماتي. المواد الخام سليمة، عندهم صنوبر أصفر وفي أحمر وفي أسمر، يعني قصدي في أسود. يعني إذا المصنع مانو بعيد كتير بلا لك السفينة، أنا بحمل لك إياهن على ظهري. المعمل بسيبيريا. مضطرين نستخدم السفن وحتى الطيارات. زازا، انت شو رأيك بهاي الشغلة؟ أنا ما حبيت المشروع. ليش؟ شوف، يعني محمد فكرة بيك بحب الروسيات، وذو الفقار آغا بحب ابن أخوه، وأنت بتحبنا كلياتنا يلي هون، وأنا ما بحب غير المصاري. أنا ليش بدي ضحي بالمصاري؟ عادي، أنتوا اتركوا الشيء اللي بتحبوه. إذا هيك وقتها بندخل شراكة. بس أنت ما عم تضحي بحبك، أنت عم تزيد مصاريك. هيك قلتك؟ أكيد. على كل إذا خسرت مصاريك أنا بسدد. هيك قولك؟ زازا، لا تطالع لي خلقي بقى. نحن هون عم نعمل تجارة، ما عم نعمل تحصيل شيك وسند يا ميماتي. ليش لا تعصب من الحق؟ ماشي، بما انك طعمتنا على طاولتك وشربنا قهوتك وبمكتبك الحلو، كرمال خاطر هالشي، اذا بصير اسم الشركة شركة زازا القابضة بقبل دغري. خلي صاحب الاسم لكان يشتغل الشغل كله. أوزجان، أنا سألتك عن الاسم شي؟ الاسم زي زي تمام، بناسبني كتير. مناسب إلي. زي الأولى من زازا وزي الثانية من ذو الفقار بالإنجليزي. الميمات تبعنا شو رح يصير فيهم عزيزي ميماتي؟ الميمات تبعنا رح نلاقيهم أصلا موجودين بالمصاري تبعنا محمد فكرة money money. بيكون في ميم بالأول وبتصير ميزيزي القابضة المتحدة. شلون صار؟ مي زي زي يا حبيبي، زي القابضة. لا ما كتير حبيتها. الله شاهد علي، أنا ما بيهمني من الاسم غير شغلة واحدة وبس، يعني حطوا حرف الزين بالأول وبعدين قد ما بدكم حطوا حروف، بكفيكم عندكم 28 حرف مدري 27. أنا ما بقبل ينحط شي ورا حرفي. ها؟ شو ما بدكم تحطوا بين حرفين الزين فيكم تحطوه. حدا عنده اعتراض على اسم زي مي زي؟ أنا دايما بحب كون دفيان وقاعد بالنص يا عزيزي ميماتي. الاسم حلو. طلعوا فيني، لا تخلوني اندم على الساعة لأني دخلت معكم بشغل. ما بتلاقوني بلحظة رواق مثل هلأ. لا تطالعوا لي خلقي بالاسم والبطيخ وهدول السخافات. شو خير ميماتي؟ شو يلي مخليك مروق؟ شو جبت الشحنة الأولى من روسيا ولا شو؟ لا، قلت خليني أشوف شحنة رجالي اللي عندي بالأول. هاي لميناكن عنا، طعميناكن من طاولتنا وشربناكن قهوة. لهيك أنا هلأ رايق كتير. يلا يجعلها مبروكة. يجعلها مبروكة. ألف مبروك. ألف مبروك.